السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ المهم انا مخرجاكم معايا، ان شاء الله غادي نمشيو حتى للغابه. ها نتوما، ها la famille، ها هما سابقيني وانا تابعاهم باش ما نشد حتى شي واحد معايا. شوفوا تبارك الله تي كلشي البور والو، ما بقى فيه والو. الله يرحمنا وصافي، الجفاف، الله يرحمنا يا ربي يا كريم. الناس حارطين ولكن ما كاين والو. الموتور داز، ياك ما كاين والو هنايا؟ واخا كيبان يبس. ايوا الله يصاوب وصافي، هادشي اللي كاين. دوش. فين ارى صافي، بلاتي نشدها. انا يا حبيباتي الغاليات مشيت للمقبره، زرنا الاب ديالي الله يرحمه ويوسع عليه يا ربي يا كريم. عرفتي رمضان كامل وانا كنحلم به، الله يرحمه ويرحم موتانا وموتى المسلمين اجمعين. دعواتكم البنات، الله يرحم الاب ديالي ويرحم جميع موتى المسلمين والمسلمات يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. المهم هذا الفيديو كان غير مجرد خريجة، مشينا على اساس المقبرة صراحة الله. احنا وصلنا للغابه، حنا طالعين ليها. صراحة الطبيعة زوينة. داك اللي نشدك، شوفوا تبارك الله. المهم انا هاد الفيديوهات هادو ما غيكون فيهم لا اقتصاد لا تاويل لا حداقه لا شهيوات لا والو. ان شاء الله غادي نشارك معكم غير خريجات هكا، نتنفسوا شوية، نرتاحوا، نحسوا بواحد شوية ديال الراحة النفسية ان شاء الله. هنا راه كاينه شي tournoi يمكن لاعبين الكره، انا نشاركها معكم. المهم نطلعوا، بلاتي نطلعوا ان شاء الله ونشارك معكم شنو كاين. ها انتم شوفوا المناظر ما شاء الله. مازال غادي نطلعوا حتى لفوق الغابة ونصور لكم من الفوق، منظر رائع صراحة. عادي يا اروى. سير تفرج ادم في الكورة، ما كرهتيش تمشي دابا ياك؟ ما كرهتيش؟ فين هو المعلم؟ ما كتشوفوا هما فين؟ ها؟ هو كاين تاني. شنو؟ لا انا البنات غنشارك معكم، يعني سيدي رحال من الفوق، ولكن ما غتبانش من هنا صراحة. نطلع ان شاء الله الفوق، نطلعوا من هنا حتى نطلعوا الفوق وعاد غادي نشاركها معكم، كل وحده تشارك معنا فين دوزات العيد، فين دوزتو العيد. كاينه اللي دوزاتو في دارها، كاينه اللي دوزاتو مع عائلة الزوج، كاينه اللي دوزاتو مع والديها، كل وحده وفين دوزاتو. تنطلع الفوق عاد غادي نشارك معكم. بيدوروا من هنا. هادشي غيبان لكم من هنا ولا لا؟ البنات شكون اللي كتخاف من المرتفعات بحالي؟ طالعه وخايفة. لا لا ما غاديش نقدر نصور، اللهم نصور لكم هكا بالمقلوب، اما سيلفي ما نقدرش. الله يا ربي يا ودي يا ودي. وراه السبرجيله دابا باقي شي. خفتي عليها؟ سيري من البلايص اللي هكا فيهم الطريق يا رب. دابا عاد غادي نقدروا نشدو سيدي رحال من الفوق. غنزومي لكم. ها هي هذاك الجامع اللي كيبان لكم، ها هو اللي كيبان لكم هنا. عرفت فينا هو، فينا هو صبعي كنقلب. ها هو تما فين كاينه دارنا. صورتو ادم. ولا يصوري من الفوق. ها انتم سيدي رحال من الفوق. صوري، نصوروا ليهم. صورتو ادم. ولا صوري من الفوق. بلاتي نشوف راه الشعاع ديال الشمس. ها ال terrain ها هو. هذا ماشي terrain كبير، غير المهم واحد البليصه وصافي كاين ال terrain. ايوا جي هبطنا. بلا ما نخمم ونعقل شديت طريق طويل، تايه في صحاري نقلب بالفتيلة والقنديل، حيت الزهر ما كاينش بالصبر وكان قليل. كنشوف انا راسي ماشي بحال الناس، سعدي ديما راقد وغارق في الناس. هذه هي النقطة اللي فضت الكاس. أزهري لا كنتي وردة في الدين نقطرك، لا كنتي صوف نغزلك، وإلا كنتي حتى جن عند الطلبة نحضرك. أزهري لا كنتي وردة بيدي نقطرك، لا كنتي صوف نغزلك، وإلا كنتي حتى جن عند الطلبة نحضرك. خايفة أنا نموت وما نلقى زهري، خايف يكون حدايا وانا اعطيه بظهري، ويلا كيشوفني غالي نرخص ليه مهري. هاد الحكاية ما عرفتهاش باش غتسالي، واش نكمل في طريقي ولا نرضى باللي مقسومة لي. ومادام ربي كاين عمر غيري ما يدي ديالي. أزهري لا كنتي وردة بيدي نقطرك، لا كنتي صوف نغزلك، وإلا كنتي حتى جن عند الطلبة نحضرك. أزهري لا كنتي وردة بيدي نقطرك، لا كنتي صوف. البنات اللي عرفت هذا شنو سميتو تخليها لنا في ال commentaire. هو نوع من الفول، شفتوه في هاد الوريقات بحال هكا، بحال الفول تماما، غير هو فيه الزغب. ها نتوما قرب لكم مزيان، هاتي نحل شي وحيده. ها نتوما شفتو راه فول. ما قدرتش نحلها بيد وحده، قاصح. شفتوه داير بحال اللوبيا.